السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله. وسؤال هندسة: أوجد مساحة المثلث الأخضر. معنا هنا في مستطيل في الخارج بداخله مثلث أخضر كما نرى أمامنا، وفي عندك هنا في أحد أطوال للمستطيل اللي هو دي سي، هنا عندك 7 سنتيمتر، وعندي هنا ال AD هنا البعد الآخر للمستطيل بيتساوي هنا 4 إكس، طبعا الإكس غير معلومة، وعندنا هنا اي بي الجزء ده 3 اكس، وفي زاويتين في الداخل متساويتين داخل المثلث الاخضر، هنا الفا وهنا الفا. المطلوب ايجاد مساحة هذا المثلث. يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة ايجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة، لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد، والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قوائم التشغيل في قائمة بعنوان الهندسة. نبدأ الفكرة والطريقة. في بداية الأمر هنبتدي إن احنا نتحدث عن المثلث المطلوب إيجاد مساحته، وهو المثلث ACD. لو جينا إن احنا نلاحظ هذا المثلث تجد إن فيه زاويتين من معطيات متساويتين تماما، هنا ألفا وهنا ألفا. طب ده يقودنا لإيه؟ يقودنا إن هذا المثلث بيكون متساوي الساقين، لأن طبعا أي زاويتين بيكونوا متواجدين هنا، يبقى إذا المثلث ده على طول يكون متساوي الساقين. يعني هنا 7، يبقى بالتالي هيكون ده 7 سنتيمتر أيضا. طيب هنا عندك هنا طالما ده هنا مستطيل الشكل الخارجي، هنا 4 إكس، يبقى أيضا هنا 4 إكس. طيب هنبتدي ان احنا نركز مع بعض مع المثلث طبعا، وبما ان الشكل كله مستطيل يبقى اذا بتكون الزوايا بتكون ايه؟ قائمة. هنا زاوية قائمة، هنا زاوية قائمة، نفس الشيء في الاسفل هنا وهنا نفس الشيء. طيب انا هركز على المثلث مع اللي انا بظلله هذا المثلث باللون الاصفر. هذا المثلث طبعا مثلث ايه؟ قائم الزاوية. مثلث هنا اهو، مثلث اي بي سي، ده قائم الزاوية، فبالتالي هقدر اشتغل بنظرية فيثاغورس. فيثاغورس كانت بتقول لي ال A تربيع زائد ال B تربيع بتساوي ال C تربيع. هنا هنفرض هنا ال A وهنا ال B وطبعا هنا ال C، وابتدي اتعامل مع هذه المسألة. يبقى هنا 3 إكس، هنا الكل هنا تربيع زائد 4 إكس الكل تربيع، دي بتساوي 7 تربيع. يعني دي إذا 9 إكس تربيع زائد 16 إكس تربيع بتساوي 49. 9 و16 بيكون 25 إكس تربيع بتساوي 49. طيب هنا هبتدي إن أنا أقسم على معامل إكس تربيع اللي هو 25 للطرفين، فبالتالي هنا دي بالسلامة هياخدنا إن الإكس تربيع بتساوي 49 على كام؟ على 25. طب أنا عايز الإكس فقط، فبالتالي هاخد الجذر التربيعي للطرفين، هنا التربيع يروح مع الجذر، يبقى إذا الإكس هتساوي طبعا جذر 49 يعني 7، وجذر 25 يعني 5. يعني إذا الإكس قدرت أحدد قيمتها وهي 7 أخماس. طيب هروح بقى للضلع. المفروض معايا الضلع ده عشان اوجده. واحد هيقول لي انت هتوجده ليه؟ لان ده ارتفاع للمثلث. هذا المثلث طبعا المتساوي الساقين، ده هيكون الارتفاع له. القاعدة موجودة اللي هي ال7 اهي، دي ال7 دي موجودة، دي قاعدة، والارتفاع اللي هو 4 إكس. طيب يعني معناها ان انا هضرب ال4 في 7 على كام؟ 7 على 5. طب دي بتساوي كام؟ 7 في 5 ب28. 28 على كام؟ على 5. يعني إذا الضلع ده هيكون 28 على ال5. وبالتالي هبتدي إن أنا أقول مساحة المثلث المطلوب معانا اللي هو المثلث ECD بتساوي نصف القاعدة في الارتفاع. نصف القاعدة في الارتفاع، يعني إذا بتساوي معايا هنا النصف. القاعدة معايا في 7 في الارتفاع اللي هو جبناه الأخير ده 28 على 5. طبعا مع الاختصار هنا الاتنين دي بالسلامة، فالواحد وهنا نصف ال28 هيكون معاك 14. فهتضرب 14 في 7 هيطلع معاك ال98. 98 لما تقسمها على 5 يعني هيطلع
19.6 سنتيمتر مربع، وهذا هو المطلوب إيجاده. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.